سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مع الصحه؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير حبيباتي. اليوم غادي نوجد معكم الحامض. غادي نوريكم الطريقه ديال الحامض، كيفاش نخبيه في المجمد والطريقه كيفاش يبقى عندي مزيان في الثلاجه لتحت واحد المده طويله، لان تنخليو الحامض لتحت وتلقاو الحامض في الثلاجه ولا ناشف ولا مجموع ولا علاش انه تيفقد داك الماء ديالو مع الرطوبه ديال الثلاجه وداكشي تيخسر، واخا يبقى شحال المده تيخسر. المهم غنوريكم واحد الطريقه انا درتها عجباتني، تيبقى لي الحامض مزيان لتحت في الثلاجه، والطريقه باش نحتفظ بالحامض في المجمد. ونتمنى يعجبكم حبيباتي هاد الطريقه ديالي، وان شاء الله غادي ندوزو مع الطرق اللي قلت لكم ان شاء الله بحول الله. سلام البنات، انا رجعت لكم من بعد وريتكم الحامض. غادي نوريكم البنات الطريقه باش غادي نحتفظ بالحامض في المجمد. غادي ناخذ شي اناء فيه الماء دافي، وغادي ندير فيه الخل الابيض هذا المقدار 3 معالق او 4 على حسب الاناء، وغادي ندير فيه شويه د الملحه بحال هكا البنات، وغادي نرمي فيه الحامض لمده ديال ساعه. غادي يبقى ليا حيت داك الحامض الكبير كله هذاك عصرت وبقى ليا الحامض الصغيور. غادي نوريه لكم ودرت منه في المجمد. نرمي هذا الحامض كامل، انا نخلي هذه الحامضه الخضراء بخيتها وغادي نخليه واحد الساعه، وغادي نرجع معكم حبيباتي البنات. من بعد ما مسحنا هذا الحامض هذا غادي نلويو في هذا البلاستيك هكا، وغادي نديروه في الميكا. هانتوما حتى حامضه بلديه هي درتها، الا بغيت لشي حاجه لقاها هكا البنات. غادي نجمعهم هذا هكا باش ما يتلصق لياش وحده مع وحده. وقت ما بغيت الحامض غادي نجبدو تلقاه مزيان وتلقاه باقي ما دايرش بزاف ديال هكا، حيت تلقاو بعض الخطرات رطب بزاف ومياه وداك الشيء. لا، هاد الطريقه اللي درنا ديال اللي في الماء دافي مع الحامض ومع مع الخل ومع الملحه، وتيبقى ساعه المكانه او اكثر، ونمسحوه ونعاود نجمعوه ونديرو في المجمد تيبقى هكا. ومن بعد غادي نوريكم طريقه العصير اللي درت، والطريقه ديال سميتو، والطريقه ديال كيفاش نحتفظوا بالحامض في الماء تيبقى في الثلاجه لتحت. وغادي نوريكم حتى القشوره البنات، ها هما جمعتهم ديال العصير ديال الليمون، لانني انا غادي نوريكم راني درت العصيري بلا قشور. هانتوما حتى القشور حتى هما اللي شاط لينا شي حاجه نطيبوها. هانتوما هنا هذا مطيبه هنايا في الماء، شاط ليا شي طروفه وداك الشيء رميتهم، وداك اللي عصرت داك اللي بقى مع العظومه مع داك الشيء اللي تيبقى في العصاره جمعته درته في الكاسرونه طيبته عطرت به الدار. نديرو نصفيه نزيدو في الماء ديال نغسل به الماعن، لان الحامض راه مهم في الدار، بزاف د الحوايج تيداروا به. وان شاء الله من بعد دابا نعطيكم ان شاء الله من فيديو اخر نعطيكم العصير ونعطيكم الكونفيتير ديالو، وان شاء الله غادي نوريكم دابا العصير والحامض كيفاش محتفظه به في الثلاجه لتحت. انتم البنات من بعد ما رجعت لكم ان شاء الله من بعد ما داك الحامض اللي درناه في الماء دافي وجمعناه في المجمد الطريقه اللي وريتكم، غادي نوريكم الطريقه ديال باش نخبي انا العصير ديال الحامض البنات. انا صايبت الحامض عصير، ولكن هذا عاد صايبته ماشي بزاف، صايبته غير دابا في الصباح، باقي غادي يبقى في الثلاجه لتحت. هذا هنا عصرت تقريبا شي كيلو ولا كيلو ربع ديال الحامض، ودرت عليه شي كيلو تقريبا ديال السنيده، 800 و 850 غرام ديال السنيده، وغنخليه في الثلاجه لتحت يبات اليوم ولا غد ليه. غادي نديرو في المجمد من بعد مره غادي هكذا نخلطو نحركو مزيان حتى تيولي سيرو. كاين اللي تيحك القشور ديالو معاه، وكاين اللي تيدير مع العصير وتيدير كلشي. انا درت هاد المره هي العصير بوحديتو درتو واستقلي زوين، درت به نيت العصير عجبني.
غادي نبقى مره نحركو هكا يبقى في الثلاجه. كاينه حاجه اخرى البنات، هانتوما هاد القرعه تتبان لكم هي كانت في الثلاجه عندي لتحت. شوفوا البنات هذه طالعه دابا في 15 يوم وهي عندي هاد القرعه. وشوفوا الحامض اللي فيها خضر وصفر وكيفاش. هذه البنات الا بغيتوا الحامض يبقى لكم بالشهوره في الثلاجه لتحت كيما تاخذوه كيما يبقى. نجبدها ما بغاش تجبد ليا، بغيت نجبد لكم غير وحده تيبقى قاصح كيما تيبقى جديد. وانا كنت دايره حامضه في الثلاجه راميه هكاك، درتها الوقت اللي درت هاد الحامض راه كنت مخبيه، ولكن ما عرفتش شكون اللي في البنات حيدها ورماها صافي. بانت له زعما جالس يسحب له، انايا حطاها هكاك ورماها لانها كرمات ونشفات صافي. الحامض تيخسر في الثلاجه لتحت. هذه الطريقه البنات راه تيبقى الحامض كيما بغيتو تجبدوه. انا دايره شي 3 القراعي هكا في الثلاجه ومخلياهم، وقت اللي ما يبقاش عندي الحامض على برا مزيان تناخذ هذه الحامضه طريه جديده سميتو نعصروها، ناخذوا العصير ديالها، ناخذوا القشور ديالها، نديروها الحوت، نديروها بزاف د الحوايج، نزينوا بها بزاف ديال الحوايج تيبقى. المهم الحامض تيبقى يلاه بحال اللي شريتي. هاد الطريقه البنات انا جربتها غير هاد السنه هادي وصدقات ليا، وانا بغيت نتقاسم معكم هاد الحيله هادي ديال هاد الطريقه الحامض. نتمنى نكون عجبتكم حبيباتي بهاد الطرق اللي عطيتكم وفتكم. وشكرا لكم على المشاهده ديالكم لي فيديو. وما تنساوش لي لايك ولي كومونتير والضغط على الجرس باش توصلكم جميع الوصفات ديالي. ولاول مره تيشوف القناه ديالي يتابونا عندي، وان شاء الله راه كاين الجديد كل خطره حويجات وسنعطيكم فكره مع الحاجه. وان شاء الله نكون تلبي الطلبات ديالكم حبيباتي. وشكرا لكم على الدعم ديالكم. الى الفيديو القادم ان شاء الله حبيباتي.